جربوا بقى الفكره الرهيبه دي كمان. اول حاجه كده معايا معلقتين من الجيلاتين، ضفت لهم كده تلت كوبايه من الميه، قلبتهم واركنهم في طبق جانبي. دلوقتي كده معايا كوبايه وربع من السكر، ضفت ليها ربع كوبايه من الميه، 3 معالق كبار من عسل الجلوكوز، ورشه ملح، ومعلقه كبيره من ماء الزهر او ميه الورد. هنرفعهم على النار يغلوا لمده دقيقتين اتنين بس. بعد كده هنضيفهم على الجيلاتين ونبدا نضرب بالمضرب الكهربائي بحيث القوام يكون تقيل معانا، يعمل علامات بالشكل ده في الطبق. كده هو جاهز معانا تمام. هنجيب بقى اي صينيه متوفره عندنا ونحط فيها كيس وندهن الكيس ده كويس جدا كده بالزيت، وهنضيف كده جوز هند في الارضيه، وكمان معانا كده زبيب او اي مكسرات انتوا بتفضلوها. بعد كده هنضيف الخليط وعلى الوش كده زبيب او فواكه مجففه وجوز هند، وهنسيبها لما تجمد براحتها خالص، هتاخد معاكي حوالي 12 ساعه. بعد 12 ساعه هنبدا نقطعها، واهم حاجه السكينه تبداي كده ايه، تمسحيها كده بزيت عشان طبعا ما تلزقش معاكي. كده عملنا قشطه مولد النبي، سهله وبسيطه جدا، بكوبايه وربع من السكر، مفيش اسهل من كده، وطعمها والله يا جماعه خرافه. وكمان لو مش متوفر عندكم عسل الجلوكوز تقدروا تستبدلوه بعسل النحل، يعني تلت كوبايه من عسل الجلوكوز